بسم الله ما شاء الله يا عم السيد، بسم الله ما شاء الله. البوظ الصعيدي اصلا ايه مشروب. مكونات البوظ الصعيدي يا عم السيد؟ نرجع ونقول الاعشاب والحاجات الطبيعيه اللي من صنع الخالق دائما وابدا احسن من حاجات اللي هي مهدرجه وغير ذلك والحاجات اللي طالعه جديده. امم تمام. امم فالعشب شيء جميل جدا. مكوناتها دقيق قمح. دقيق قمح اللي هو رغيف العيش اللي هو تمام. بيسند الانسان ويوقفه على حيله وبيديه شعور يعني بالشبع. انت ما بتجيبش العيش نفسه وتحطه فيها، لا ده انت هو لا مكونات رغيف لا العيش. لا، دي منطقة أنت تكلمت فيها خرافات من زمان، لأن المهنة دي عليها محدش يعرفها وقلنا متاخده وراثه، فطلعت عليها الاشاعات كثيره جدا. الله ينور يقول عليك. لك لا عيش ناشف مش عارف ايه، لا ده كله غلط. هو دقيق بيتعامل زي الدقيق العادي، العجينه العاديه. مم. بعد كده نقطه ترجع لنقطه الشعير. نقطه الشعير نقطه جميله جدا ولها فوائد عظيمه. والخميره الفوريه تمام من المكونات. يعني لو واحده ست بيت عايزه تعمل بوظه في بيتها، ايه مكوناتها؟ ايه مكونات الشعير الدقيق، الخميره الفوريه بكمياتها وبنسبها، طبعا الحاجات دي كلها.